صافي هنايا البنات غنستمروا بنفس الطريقة تنسالي الشكل الاول. بالنسبة للشكل الثاني غنستعمل ليه الشكلاط الاسود، وغنستعمل نفس النوعية كما قلت لكم كالا، غنذوبها حتى هي فوق حمام مريم. بالنسبة للكميه حتى هي 450 غرام، 450 غرام ديال الشكلاط، وكذلك ربع كاس صغير ديال الزيت المائدة، ضروري باش تخفوا داك الشكلاط ما يكونش ثقيل بزاف. صافي كنديرو فوق حمام مريم حتى كيذوب ليا وكنحيدو. هانتوما هنايا بالنسبة للحليوات اللي صايبت معكم على شكل معينات، حتى هما كنعطيهم داك اللون يكونوا مذهبين. صافي.